بس عمر ركب البتاع عمبوز وعمبوز ركبتك السلم الكهرباء اهو ماشي السلم الكهرباء تاني ركبتك السلم اهو السلم الكهرباء تاني شنو هذا مجنون اهو مسكوا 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 يلا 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 وقف يلا يلا للناحية التانية معايا واحد مجنون وقابلنا واحد اجن منه طب ينزل كده كان عامل ايه؟ شغال يا ريس اليوتيوب واحد بس الراجل ده عنده الاوريجينال كله طب الاوريجينال في ايه؟ عنده تشكيل حيوانات حكايته حكايه قطط كلاب عصافير حكايته فوق الحكايه والشغل كله اوريجينال بالضمان هتاخد كلب بالضمان بالضمان يا ريس وهو اللي معدود جنبك شغال اهو اهو ده بص هنجرب هنا وهتاخد الكلب بالضمان حكايتك حكايه شغال اهو طب ادفع ادفع اهو يا عمر اهو جبت بسرعه خلي معاه الشنطه بس حد هيرجع من الاخر هيرجع جاي لك من اسكندريه اهو اي خدمه يا عمر اي خدمه مش تاني في ارض امبارح ما فيش اي حاجه يا كبير مش كده يلا بابا هناخدها ولا ايوه ماشي بقول لك ايه معلش اديني واحده على الشحن اه عمر اخيرا جاب الساعه اهو اهي اوريجينال جايبها منين؟ كوكو هندس منين؟ كوكو هندس جاله من اسكندريه مخصوص عشان الساعه دي؟ اه صلى على الصلاه هو انت مديني وسط معايا؟ ممكن اشوف الساعه ده يا جماعه برضه في اوريجينال برضه في انا هسلفه فلوس الساعه اهو اهو دوخني جايبني من اسكندريه لغايه هنا عشان يجيب الساعه من كوكا انديس امال ايه وريني كده بص بقى دي فيها ميزه تكتب الارقام زي ما انت عمر خلاص كده حققت حلمي الاول حلمي وجبت ستارتك اه جايين عشان نشوفه فعلا الكلام مظبوط استنى هتصور يقول لي ازاي اتوصل بقى على التليفون والكلام ده انت بقى هتوريه هم مش هيقعدوا يوروكم انت بقى توري نفسك ابويا هتقول بيت 400 جنيه هم ايوه هات يا حبيبي كده ده انا هشغلك هشغلك بيهم طول السنه يا رب هو بيقول لي انا بطلع 400 جنيه دول تبني ده اللي حمرا اهو اديني جبتك اهو عند كوكانديس اهو كوكانديس بتاع الغلابه وصلي صلي صلي يا حمو اهو احنا في الشارع اهو كله اهو اهو تعالى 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 بقى نطلعوا له تعالى نطلعوا له بقى نسلموا عليه قول له يا باشا انا جيت لك من اسكندريه اهو وكده خدت من عندك ساعه هديه ساعه هديه من المعديه ايوه خدت ساعه هديه من المعديه وانت ماشي وانت ماشي ما تخليش حد يبص عليا شايف العيله يوتيوبر جاي اهو يوتيوبر جاي اهو فين كوكو بقى كوكو تعالى بقى نشوفه كان لسه هناك او نتصل بيه بقى نرن عليه نشوف هو فين خلاص كده عمر خلصوا خلصوا الاوكازيون ولا ايه؟ طيب تعالى بقى نشوفه ونشوف هو الدنيا يلا بينا